الله الرحمن الرحيم. اليوم مدينة سيدي يحيى الغرب كتشهد واحد اليوم تاريخي اللي كان تيدرى الجميع واحد الفترة طويلة، واليوم تحقق الحلم. وحنا بصفتنا كسكان اصليين ديال دوار رحاونه وصفتي كاتب عام ديال الوداديه ديال دوار رحاونه، فما اللي خصني نقول هو انني نشد على ايد الناس اللي تحقق لهم هذا الحلم، خصوصا المناضلين ديال الناس ديال المنطقة الفيضيه ودوار السكان اللي كانوا قاموا بواحد المجهود جبار وناضلوا من اجل باش يتحقق هذا الحلم اللي هو حلم تاريخي اللي غادي يجعل المدينة اللي غادي تكبر وغادي تتوسع وغادي يكثر ان شاء الله العمران، وغيكون واحد التحرك، وخصوصا المستشفى الاقليمي اللي غيكون عنده هنا واحد الدور كبير بالنسبة للقاطنه ديال سيدي يحيى الغرب ولا بالنسبة للسكان. وكنتمناو ان شاء الله هذا المشروع يكون عنده واحد الصدى طيب ويجعل المدينة تزيد لقدام ان شاء الله. والسلام.